مع واش راه صاري في فلسطين، باك تقعد on est impuissant، شغل تقعد تشوف ما تقدر دير والو، ما تقدر. وليت نسي ندير des stories دايرين نبارطاجيهم ولا يكتب لي votre contenu a été supprimé، veuillez réessayer plus tard، ال contenu تاعك راهو تسينيالا. عباك شغل تكره حياتك، والله العظيم غير تكره حياتك. تقعد تشوف، انا والله غير نشوف وليدي، مرتي، نشوف les parents ديالي، نقعد نقول لي الله الناس راهي تموت، حنا رانا وحنا ما ناش نحمدو même pas ربي. دوكا ربي ينصرهم ان شاء الله، ربي يقويهم، ربي يعطي لهم يعني هذيك القوة وهذيك الارادة هذيك باش يسيو يجوزوا واش كاين. Et voilà، شغل ما علينا غير ندعيو، ما علينا غير نقعدو ندعيو ندعيو ندعيو، parce qu'on est impuissant. كي تقعد تشوف هباك تقعد تشوف تقول انا واش نقدر ندير؟ نبارطاجي ما يخلينيش انستغرام، نخل des fois نجوز حاجة هكذا تجوز لي، mais des fois la majorité ما يخلونيش نبارطاجي، يكتبوا لي votre contenu a été signalé. تقعد تشوف الدول واحد اخرين تسمى les grandes. La team، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. تحياتنا لكم اينما كنتم حيث ما وجدتم. ان شاء الله تجوزوا la journée تاعكم ولا سمان تاعكم كيما لازم الحال. حنا ça va، tranquille، دار لاباس، بيبوش ça va. Merci beaucoup les messages مي سكسي و merci beaucoup على كاع les commentaires تاعكم، كاع واش راكم تقدروا تمدوا لنا هذاك le coup de pouce هذاك. Merci pour vos messages، merci merci كاع الناس راهي vraiment يعني intéressée باش تبعني، باش تحوس عليا، باش تسقسي عليا. Bon، vraiment الله نحبكم بزاف. Mais شنو ال moral تاعنا اللي راهوك هكذا، راهو zéro، راهو تحت ال zéro كاع. Les grandes puissances في العالم، les grands pays في العالم ما قدروا يديروا والو، ما قدروش يحبسوها. العرب ديالنا راهم à côté de la plaque. تشوف نتايا في اسبانيا ماتش يديروا فيه علامة فلسطين، وين انت رحت كاين علامة فلسطين. دخلوا في الشيلي، في واحد les pays ما تقدرش تستنى كاع يوقفوا مع هذه القضية. احنا في العرب تاعنا الله ما على بالهم كاع ما صاده. ال défilé تاع ال maillot de bain في السعودية، هباك واحد العفايس، تقعد تشوف هكذا تقول mais يا الرب شغل jusqu'à quand؟ حتى الوقتاش؟ Donc واش ولينا نديرو؟ ولينا شغل تولي تعفس على قلب، والله العظيم غير مزمره كامل، اقسم بالله ما تقدرش même pas تجيريها. تقعد تمرض هكا، تمرض في روحك، تمرض. الله يجيب الخير ان شاء الله. والله العظيم دعيو دعيو من قلبكم، دعيو ال maximum، دعيو في صلاتكم، دعيو كي تكونوا قاعدين فارغين شغل، دعيو، قعدوا غير دعيو، parce que c'est le seul، بالك c'est la seule arme اللي نقدروا نديروها. Et voilà، ربي يجيب الخير ان شاء الله، وربي ان شاء الله ينصرهم يا رب، قولوا امين. Donc voilà، c'est difficile باش تعاود تولي دير les stories باش نقصروا ونضحكوا هكذا، شغل c'est impossible، ماشي غير difficile، c'est impossible. Mais شنو راح نكمل نكونسونطري في الخدمة شويه، نكمل نافونسي حبه حبه. Et voilà، donc الحاجة اللي نقدر نديرها راني ندير فيها، والحاجة اللي ما نقدروش نديروها دوكا بالله غالب. En tout cas voilà، ال moral اللي راهو ça va pas، mais sinon الحمد لله صحتنا الحمد لله، كلش راهو bien. Mais ال moral وواش رانا نشوفو هذاك هو اللي يخلينا نرجعوا للور، parce qu'on peut rien faire، ما نقدروا نديرو والو، ما zéro، ما تقدر دير والو، c'est ça le pire. نقعدوا نبارطاجي، نقعدوا نديرو عفايس هكذايا، ان شاء الله يخليونا نحطو كاش contenu هكذايا، au moins نسيو نلحقوا les messages. Mais bon، فيها خير ان شاء الله. En tout cas تهلاو في روحتكم، نحبكم بزاف. نعاود دوكا نكمل كونسونطري مع الخدمه، نعاود نحط لكم les vidéos ان شاء الله في انستغرام تاع دوكا راح نروح في le format كبير، ماشي 1:30. دوكا راني نوجد في المونتاج تاعهم et en même temps رانا نوجدو في un événement ان شاء الله راح يكون la fin juin، رانا نخدمو عليه. راكم رايحين تعرفوا من بعد وشنو. دوكا راني ندير في les recrutements يعني. Bon، merci للناس اللي بعثت les CV تاعها. Malheureusement ما نقدروا نعيطوا لكم كامل دوكا، mais راح نعيط les profils اللي vraiment نتانتيريسا بهم ونسحقهم. Mais وشنو، ce qui est bien، c'est que في ال projet هذايا باذن الله يا ربي d'ici lancement تاعو officiel، d'ici ما يخرج لل grand public، d'ici ما نبداو الخدمه، déjà la priorité راح تكون للناس des jeunes اللي محبين يخدموا، عندهم du potentiel، عندهم des compétences، وهما اللي راهم رايحين نسبقهم، parce que كاين ناس بالك عندهم déjà l'expérience ومخدامين، donc ça sert à rien نخرجوا من الخدمة باش يجي يخدم معايا. Je préfère نجيبو des jeunes ونتفورماو كيف كيف ونخدمو كيف كيف ونافونسيو كيف كيف، وان شاء الله فيها خير. J'ai toujours هذاك l'esprit هذا، l'esprit d'équipe و l'esprit de jeunes. Même كاع الضرابي اللي ديتهم في حياتي وكم حتعرفوهم في les reels اللي نحط فيهم. Mais après بالك مع الوقت واحد يكبر، ينضج شوية في مخو، يولي يعرف كيفاش يجيري les situations. Donc ان شاء الله كامل راكم رايحين تبعتوا، كامل راكم رايحين تبعتوا les CV تاعكم، on va les prendre en considération. اللي ما عيطنا لهمش ان شاء الله مازال لاقينا المكتوب في حاجات اخرين. Et voilà، donc on se concentre فوش كاين. نخلي لكم des fois quelques stories هكا واش انا نديرو، mais pour le moment راني رايح light، parce que مانيش قادر كاع، والله العظيم غير ال moral هكا اللي قعد لي الصغير هذاك راني نكمل به، نخدم باش ما نلاشيش حاجه. Ça fait un moment راني نخدم عليها، ما نلاشيش حاجة اللي تعبت على جالها، اللي c'est toute une carrière على جالها. Donc نكمل نخدم، نكمل نوجد روحي، mais en même temps ما نقدرش ندير حاجه واحده اخرى، ما نقدر ندير l'humour، ما نقدر نضحك، الله غالب. ان شاء الله فيها خير يا جماعه الخير، تهلاو في روحتكم، نحبكم بزاف وهكذاك ما عندنا حاجه ماشي avec un petit sourire.